مرحبا بكم. تمكنت عناصر الدرك الملكي على مستوى ستات من توقيف شاب ينحدر من مدينة دار البيضاء نفذ جريمة جنسية بشعة في حق مهاجرة إيفوارية. وأكدت المصادر أن الشاب البالغ من العمر حوالي 29 سنة تم توقيفه على مستوى القارة بإقليم ستات بناء على مذكرة بحث صادرة في حقه، إلى أن المشتبه فيه لاذ بالفرار بعدما ارتكب جريمة مروعة هزت حي رياض الألفة بالحي الحسني يوم السبت. وفي تفاصيل الواقع، اهتزت منطقة الحي الحسني السبت الماضي على واقعة اعتداء جسدي وجنسي بطله شاب مغربي على امرأة ذات جنسية إيفوارية تعيش رفقة زوجها وابنتها في شقة مكتراث بحي رياض الألفة. وأفادت المعطيات بأن الشاب الذي يعيش في سطح منزل أسرته عمل استغلال صعود المهاجرة المذكورة إلى السطح قصد نشر الملابس ليباغتها ويسقطها أرضاً. وأوضحت المعطيات أن المشتبه فيه عمد إلى تقييد يدي الضحية وإزالة ملابسها ليمارس عليها الجنس، ثم غطى جسدها وغادر المنزل. وجرى اكتشاف الواقعة من طرف أقارب المشتبه فيه الذين تفاجأوا لوجود جسد غريب مغطى ليتم إشعار الأمن بالمنطقة. وقد انتقلت العناصر الأمنية بالحي الحسني على وجه السرعة، حيث تم اكتشاف جثة الضحية وهي عارية وترتدي الملابس الداخلية للمشتبه فيه. وجرى بعد إشعار النيابة العامة المختصة نقل جثمان الضحية صوب مستودع الأموات قصد الخضوع للتشريح الطبي، حيث سيوارى جثمانها اليوم الاثنين.